بشتري زيت الطعام، بشتري زيت السمك، بشتري زيت المستعمل. عمو، هو انت بتعمل ايه بالزيت ده؟ انت حد مسلطك ولا بتقول كده من نفسك؟ لا انا محدش مسلطني، بس انا حشري. حشري؟ طب بص بقى، طالما انت قلت لي الصراحه ومحدش مسلطك، انا هقول لك العدل. بس لو حد سالك قول له بنعمل بيها صابون. حاضر. تمام. احنا بنجيب الزيت ده يا حبيبي وبنعيد تدويره وبننضفه ونبيعه للمطاعم. ايه ده؟ بتاع الفول والطعميه والكبده وكل المطاعم دي عشان يقلوا بيه الاكل وانت تاكل. مش ده غلط؟ يا حبيب قلبي غلط ايه؟ طب انا هقول لك على حاجه. انت ما بتروح تجيب لي ماما حاجه من الشارع، مش بتدي الاول والتاني والتالت تاخدها هوا؟ ده من الزيت. الباور اللي انت فيه ده من الزيت ده. عيب عليك. اوعى تقول لحد بنعمل بيها ايه؟ صابون. حاضر يا عم. ما تقولش الحقيقه. حاضر يا عم.